انا حبة الشباب، كي نبان صغيرة في وجهك ولكن نقدر نخرب لك ال look كامل في تواني، واخا غير تبان بسيطة. راه انا بداية الكارثة. كنجمع الخلايا الميتة مع الزيوت الثقيلة ونسد المسام ديالك بحال قادوس مسدود، لا عرق لا هوا يقدر يدوز. كنشد الغذاء الدهنية ونعصرها، نخليها تطلق الزيوت بلا حساب، ووجهك يولي كيلمع بحال مراية مزيته. كنشد الغدة الدهنية ونعصرها، نخليها تطلق ضياع زي حساب، ووجهك يولي كيلمع بحال مراية مزيته. كنجمع بقايا البكتيريا والمناعة ونصوب راس بيضة فوق الحبة، كتبان صغيرة ولكن فيها وسخ كبير. الا ضغطتي عليا غادي نفقع لتحت ونتاشر ونولي حبوب كبار تحت الجلد. الا ما اعتنيتيش بوجهك غادي نخليه كله مطبع.